سلام البنات، وش راكم؟ لاباس؟ انا في نعمه والحمد لله. اليوم جبتكم فيديو جديد، une recette جديده، كيكة تركيه راهي دايرة حاله في les réseaux sociaux. عبارة على كيكة chocolat، une crème ou une crème chantilly، noix de coco من الفوق، c'est des nuages ولا بزاف بنينه. تفضلوا نشوفوا الوصفة. نسحقوا هي normalement 3 حبات بيض، انا البيض كان عندي صغير درت 4، كاس سكر، كاس حليب، وكاس زيت، وزوج مغارف كاكاو بني. نسحقوا paquet خميره كيميائية وزوج كيسان تاع الفارينه. نبداو اول حاجة نخلطوا البيض مع السكر حتى يتضاعف هذاك الحجم تاع الخليط تاعنا ويولي خليط لونه ابيض. هنا نزيدو له الكاس تاع الزيت بالعقل، ومن بعد نروحو نزيدو هذاك الكاس تاع الحليب. يكون كلش بدرجة حرارة الغرفة. ومن بعد نروحو نزيدو المقادير الجافه اللي هما زوج مغارف كاكاو، زوج كيسان فارينه، و paquet خميره كيميائية، ونخلطوهم. نروحو نفرغو الخليط تاعنا dans un moule beurré ونطيبوه في four يكون مسخن من قبل واحد 20 دقيقة. entre-temps نروحو نوجدو الكريمة تاعنا اللي نسحقو فيها 4 كيسان حليب، مغرفه مايزينا، كاس نحو منو un doigt تاع السكر، و3 مغارف تاع الفارينه، ونديرو عطر الفانيليا سواء يكون liquide ولا بودره، ونحطوها الطيب. كي نشوفوا الكريمة تاعنا بالطابت نطفيو النار ونزيدو لها مغرفه تاع الزبدة ونديروها de côté. نروحو نوجدو la crème chantilly، نسحقو كاس شانتيي بودره ونزيدو لها كاس حليب بارد، انا tellement برد حتى تكونجلالي، ونطلعوا la chantilly تاعنا عادي. نحكمو un emporte-pièce، نقطعو كامل هذيك الكيكه تاعنا دوائر ونحوهم ونديروهم de côté. هاد les chutes انا حندير بهم un dessert، اذا كتب ربي نبارطاجي معكم la recette اللي درتها. voilà نحفرو كامل هذاك le gâteau تاعنا بالمغرفه، نجبدو كامل هادوك. واذا عندكم emporte-pièce صغير على هذا اللي عندي تجيكم احسن. انايا هذا هو le plus petit اللي عندي وجات بنينه. نروحو نفرغو هذيك الكريمة تاعنا من كامل في هذوك الفراغات، ونزيدو شوية من الفوق ونليسيو السطح هذاك. ومن بعد نروحو نزيدو هذيك la chantilly او pour le décor نسحقو واحد 2-3 مغارف تاع noix de coco نديروها من الفوق. تحبوا تخلوها هكذا y a pas de problème. انا زدت لها هادوك les boulettes de chocolat في كل فوق كل فراغ، سيت ندير 3 حبات باش تجي شابه. من بعد نقطعوها كامل هاد الكيكات تاعنا en carré على حساب وين كاين هذاك الفراغ، شغل يجينا الكيكه tout autour ويجينا la crème في الوسط، باش كي نقسمو بالمغرفه تجي هذيك الكريمة سائله هكذا، تجي هي اللي تعطي كيفاش نقول لكم، تعطي هذاك le côté moelleux تاع le gâteau. voilà لحقنا la fin de la vidéo. ان شاء الله تكون الوصفة نالت اعجابكم وتسيوها وتبعتوا لي le retour تاعكم sur mon Instagram سيليا كوكينغ. نقول لكم البنات تهلاو بزاف في روحتيكم، وما تنساوش كيما ديما نقول لكم بارطاجيو la vidéo مع احبابكم واصدقائكم، وديروا لي un petit j'aime و un commentaire باش تحفزوني ديما كي نقرا les commentaires تاعكم، ديما نكون فرحانة. وان شاء الله نجيب لكم de nouvelles recettes و de bonnes recettes، و ان شاء الله نتمنى انكم تسيوهم وتخلوا لي آراءكم في التعليقات. مع السلامة، إلى اللقاء، نخليكم في رعاية الله. وحفظه dans une nouvelle vidéo.